السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة، حلقة من نوع آخر تقدر تسميها جنون الإخراج والتصوير أو خزعبلات، سميها ما شئت. أغرب الأسئلة دائما أو غالبا تكون من العلماء والمستكشفين، والأسئلة اللي نشوفها أنا وإنت عزيزي المشاهد إنها أسئلة غبية وأسئلة تافهة جدا، هي اللي شقت لنا طرق العلوم وطرق الاستكشافات وطرق أشياء جدا كثير. خذ عندك مثلا إسحاق نيوتن، كان جالس تحت شجرة تفاح والتفاحة طاحت عليه. طب لحظة، مو موضوع على موضوع تصوير وإخراج ومدري إيش والكلام ده، ايش دخل نيوتن والكلام هذا؟ جاي عليك، اصبر علي، كله جايك في الطريق. اسحاق نيوتن سأل نفسه سؤال: ليش التفاحة طاحت على تحت ما طاحت على فوق؟ سؤال مجنون صح؟ كيف شيء يطيح على فوق؟ وبهذا السؤال تم اكتشاف الجاذبية، ونشوف الطيارات تطير ونشوف الصواريخ ونشوف مدري ايش، حتى الكذب ضمن هذا الشيء، مع انه تقدر تقول سؤال غبي. طيب انت الان عزيزي المشاهد ما قد سألت نفسك سؤال: هل الاصوات في الافلام تأثر علي تأثير من ناحية العاطفة، من ناحية ايا كان اي شيء؟ يعني تلاقي مشهد الاكشن تلاقي فيه موسيقى معينة، مشهد العاطفي تلاقي فيه موسيقى معينة، ما تتأثر؟ طيب في كتاب يونيفرسال سينس يصف لنا سيث هوروتيز مدى فعالية الصوت في تأثيره على العواطف او حتى جذب انتباه المستمع، ويمكن لأي حاسة من حواسنا تحقيق ذلك، ولكن الأصوات وخاصة الموسيقى تبدو ذات تأثير قوي بشكل خاص على عواطفنا أو مشاعرنا. وكيف يمكن لبعض الأصوات أن تحفز النوم وتحفز أشياء جدا كثيرة في دماغ الإنسان. يعني أنت صورت أي شيء، إن كان فيلم قصير أو فيلم أو دعاية أو أي شيء، واخترت الصوت المناسب ودمجتها مع بعض، في الأغلب النتيجة راح تكون حلوة. في فيلم جراسيك بارك، مع ان كل الحيوانات منقرضة الا ان المخرج حرص على ان الاصوات تكون حقيقية ليضمن اثرها الواقعي على الانسان، ويخليها تأثر على مشاعرنا ويخلينا نشعر تماما انها اشياء حقيقية. يسأل سائل: طيب الديناصورات انقرضت، حيجيب الاصوات من وين؟ عزيزي المشاهد ما قلت لك احطه وين او وين احطه عشان تفكر في هذا، خليك معايا شوية، خلينا نكمل. العلم اتطور برضو، ممكن يسوي اصوات بالضبط نفس اصوات الديناصورات باشياء جدا غريبه. فاللي سواه المخرج عزيزي المشاهد عشان يطلع صوت هديره تيرانوسور، ما ادري هو اسمه كذا صح ولا لا، جاب صوت صرخه فيل صغير وجاب زئير نمر وحط وسطهم صوت تمساح ولعب كذا خلطها مع بعض وطلع صوت التيرانوسور. كل ده عشان تيرانوسور ياخذ صوتي. لذلك عزيزي المشاهد بقدر اهتمامك بالتصوير لازم يكون عندك اهتمام بالصوت. يعني نسوي كل شيء بنفسنا؟ ايوه، اشقى اتعب. هذا الفيديو الاخير اللي نزلته بدون اي مؤثرات صوتيه، تقدر تشوفه الان. طيب نايس، نقدر نصور فيه عادي؟ وكذا يكون وصلنا إلى المدينة اللي لما تقول اسمها تسمع هذا الطرب. يا عيني يا عيني. وهذا بالمؤثرات الصوتية. طيب نايس، نقدر نصور فيه عادي؟ اعتمد ان شاء الله. عمر واحد صفر. تمام يا محمد باتجاه الشخص هذا وكلهم يملك اذا كان عنده سلاح ابيض وما شابه. حلوك يا عمر. وكذا يكون وصلنا إلى المدينة اللي لما تقول اسمها تسمع هذا الطرب. يا عيني
المشاهد انت اللي تقدر تحكم ايهما افضل، والافضل من هذا كله انك تشترك في القناة وتضغط لايك وتشوف الفيديوهات القديمة، وشكرا.